التطوان. يعني كلمه Il le sait العربي. باش نروحوا الموضوع. لا لا، واش قلت كلام صواب، انا راني معاك d'accord، ونضلوا نقولوها. والله غير نتاسف، suis triste كي نتكلموا، au contraire نعمه هذيك، quelques joueurs يجوا مليح مستوى ومنا بلاد ال football هذه industrie. قلت لك. والله نحكي لكم هذه، يشفى حسين العربي كان مازال الحق، نهار لعبنا مع البيرو، بيرو. 5 juillet. اه 5 juillet. لهم doping. لا. fameux match تاع كويسي. ماتش في القمه، les deux équipes درنا 1-1، واحد مستوى واحد ال niveau الفوق. عالمي. رايح. la preuve، البيرو غدوه من ذاك حكم الطيارة راحت لفرنسا، لباري، ال Parc des Princes. ربحوا فرنسا. ضربت فرنسا ب2. انا تكلم معايا المدرب تاع البيرو، درنا لهم ولا شافي المشوي في terrain golf. terrain golf. terrain golf. جا قال لي حبيت نسقسيك، قلت له oui. قال لي شحال تخلصوا نتوما؟ قلت له والله العظيم نقول لك le meilleur فينا اللي يخلص مليح هذاك الوقت كان 15000 دينار، مليون ونص. المخير كاع. والضعيف كاع كان معانا arrière central يخلص مسكين بزوج دراري 150000. قلت له bon نقتلوا له مليون ونص، ما حبيتش نهضر على 150000، مليون ونص. طيب واش قال لي؟ قال لي يا فلان، قال لي نهضر معاك sérieusement. قلت له والله العظيم غير sérieusement. قال لي تخلصوا هكذا؟ قلت له ايه نخلصوا. وتلعبوا هكذا. قال لي بصح علاش؟ باش كنا نخلصوا، حنا كنا نخلصوا différemment بالرجال اللي عندهم الصنعة تاع ال football. مدربين. كنا نخلصوا بهاد المدربين لان عندهم مستوى و carrière de football موراهم مليحه. كنا نخلصوا لان les dirigeants اللي كانوا des clubs كانوا ناس مربين ومحترمين و c'était des pères de famille. كنا نخلصوا بهذه. بال public. نستنى، لا لا، مازال public. ومن بعد كي تروح l'équipe nationale، كيما انا par exemple حسين l'équipe nationale ولا المولوديه كي كنا نلعبوا Coupe d'Afrique، ال vestiaire تجي تدخل الدوله، كانت تدخل في ال vestiaire يقولوا لنا ينكوراجيونا وكذا وكذا وكذا، وحنا ندخلوا ما كاش دراهم ولا فكرة التلفزيون ولا غير ريح برك. بصح خدينا الصح، خديناه، ما خديناش اموال. c'est vrai ما كانش الاموال، بصح خدينا الصح. Parce que الولد مليح اللي يعرف يلعب كاع يتبعوه، هذاك مليحه، hop هذا يطلع senior، hop زيد. كاين حاجة مليحة كانوا يديروها، normalement كان يراديكيو هذا le mal اللي كاين، ومن بعد تطبق، لازم يفورسيو les présidents clubs من بعد تغير يطبقوها. واش هي؟ كي joueur يكون يلعب عندك في ال club وهذاك ال joueur مثال يسرق، يدير حوايج اللي ماشي ملاح، ال club الاخرين ممنوع يديوه، ما يديوه، c'est fini يروح. احنا هذاك هو اللي يموتوا عليه، يحبوه. حنا il fut un temps deux joueurs تاع JSK تحاوزوا pour des actes comme ça، ils ont été recrutés par un grand président. واضح، معليش. ماشي un grand président. Enfin, un président. un président، ما نقولوش grand، رجعتوا كبير. نروحوا الى.